نعرضوا واحد الاله ديالنا، هذه الاله كتنتج الماء من الهواء، يعني ماشي من ضبابه من الهواء، يعني الهواء العادي كتدخلوا الاله كت condenser وكناخذوا منه، كنتنتج منه الماء، وهذاك الماء كنشدوه كن traiter وكندوزوه على فلاتر، ومن بعد كنخرجوا به الماء الصالح للشرب. اليوم الاله اللي عارضين كتنتج 100 لتر كل 24 ساعة، كنهضروا على 100 لتر صالحه للشرب. وكنحاولوا اننا الان حنا في صدد تطوير اله اخرى اللي كتوصل الانتاج ديالها حتى ل 1000 لتر في النهار، يعني 1000 لتر، واله اخرى كتوصل ل 10000 لتر في النهار. حنا دابا الطموح ديالنا اننا اولا نحاربوا هذا المشكل الكبير اللي كاين ديال نقص المياه، حيت كما كنعرفوا كاينين زعما انواع المياه اللي كاينين زعما متوفرة هذه الساعة هي تحلية مياه البحر او لا المياه الجوفيه او لا المياه ديال السدود، يعني سواء كنحفروا الابار، سواء كنشدوا البحر وكنحليو الماء ديالو، او لا الماء ديال السد اللي كنلقاو عندنا في روبيني. ولكن كاينين مناطق اللي ما عندهمش، يعني même si كيحفروا الابار.